السلام عليكم، ازيكم اغلى متابعين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني جدا جدا. النهارده رجعت لكم بفيديو جديد ان شاء الله هيعجبكم. لما بنمشي في الشوارع كده وبنشم ريحه العربيات بتاعه الكبده بنقول يعني يا ترى هم حاطين فيها ايه بيخلي الريحه يعني جباره بالشكل دوت، وتبقي عايزه تدخلي تاكلي منها، بس طبعا بنقلق شويه. النهارده جبت لكم الطريقه بكل التريكات والتفاصيل، واقل التفاصيل كمان، سهله وبسيطه جدا جدا. هتعجبكم. امشوا معايا على المقادير بالظبط وعلى التفاصيل، باذن الله هتطلعوا احلى كبده ناجحه. انا النهارده معايا علقه. العلقه دي بتبقى عباره عن كبده، طحال، كلاوي، وكمان قلب. معايا الدهنه بتاعت الضاني. معايا كمان فصين كده يعني شويه حلوين من التوم، فلفل حراق، طماطميه واحده، فلفل رومي. دي كده المكونات بتاعتنا. هنجيب بقى الخلاط بتاعنا الحلو، هنزل بالثوم، الطماطم، وكمان الفلفل الرومي على الحراق. هنعصر بقى ليمونية كبيرة بالشكل ده. هنزل عليهم بفلفل اسود وملح، وهي دي التوابل بتاعتنا، ولا كمون ولا كزبرة ولا اي حاجة خالص. هنضربهم في الخلاط من غير اي مية، يا دوبك بس الطماطمية هي اللي هتطلع لي المية بتاعتها فقط لا غير. هحط بقى اول حاجة صينية على النار واتأكد ان هي سخنت جدا جدا. بعد كده هنزل بالدهنة بالشكل دوت لحد ما تسمعوا صوت الطرطشة والتشتشة الجامدة دي. هنسيبها على النار لحد ما تسلي ويبقى لونها ذهبي بالشكل الجميل قوي دوت. بعد ما اخدت لون ذهبي وحلو كده هنزل بالكلاوي اللي انا مقطعاها بالشكل دوت. احطها في النص، اديها بس تشويحه بسيطه، وبعد كده هحط عليها معلقتين من الخلطه الجباره اللي انا عملتها. بس في البدايه اتاكد ان هي اخدت لون بسيط جدا جدا بالشكل ده. المعلقتين اللي احنا بنحطهم دول بيودوا الريحة في حتة تانية. عايزة اقول لكم من قبل ما احط التوابل او قبل ما احط التتبيلة اللي انا عملتها دي، ريحة الضاني رهيبة، يعني ريحتها حلوة جدا جدا، نضيفة، معمولة في البيت بكل جودة. بعد ما حطينا كده التتبيلة هبدأ اقلبها كويس بالشكل دوت، تقليبة بسيطة يا دوبك اخدت لون واستوت بالشكل ده. هنزل دلوقتي في النص بالشكل دوت بالقلب. طبعا مقطعها قطع صغيرة جدا عشان تستوي معايا، وبما انها حاجة بتستوي بسرعة فما خدتش معايا وقت نهائيا. مجرد ما حطيتها وشوحتها كانت استوت معايا على طول. نفس الكلام اللي عملناه قبل كده، هحط معلقتين 3 من التتبيلة اللي انا عاملاها، وبعد كده هبدأ اشوحهم مع بعض بالشكل دوت، القلب لوحده. ولما احس ان هو بدأ ياخد لون بسيط جدا هبدأ اقلبهم كلهم مع بعض. هبدأ دلوقتي ادخلهم مع بعض بالشكل ده. انا كده اتأكدت ان الكلاوي والقلب خلاص استووا. هبدأ دلوقتي تشويحة بسيطة بالشكل ده. تجانسوا مع بعض واخدوا اللون الحلو جدا دوت. هبدأ دلوقتي برضو هعمل نفس الحوار، هفتح كده حاجة بسيطة، وهبدأ دلوقتي انزل بالطحال. الطحال على فكرة اديته كده سلقة بسيطة، يعني اديته حوالي نص سلقة علشان لما اجي احطه يعني يحتفظ بالفايدة بتاعته. بعد كده هنزل بالكبدة على طول. طبعا بما ان كل حاجة استوت فانا هنزل اخر حاجة بالكبدة. هبدأ اشوحهم بالشكل دوت مع بعض. اخر حاجة هنحط التتبيلة الجبارة بتاعتنا دي، ونبدأ نشوحهم مع بعض كويس جدا. عايزة اقول لكم، انا مش عايزة احلف كتير، بس عايزة اقول لكم جربوا الطريقة بتاعتي دي عن ثقة وواثقة ان انتوا هتقولوا رأيكم وان هي هتعجبكم جدا. وكمان هتعرفوا يعني السر اللي بيبقى في المحلات او في العربيات الكبدة اللي احنا بنشمها في الشارع، هتيجوا تقولوا لي فعلا نفس الريحة اللي بنشمها بره. اخر حاجة بقى حطينا رشة كده من الخل، يعني حوالي معلقتين كبار. بعد ما حطيت التتبيلة يا دوبك تشويحتين كده ورحت نزلت بالخل. طبعا زي ما احنا عارفين الخل بيدي ريحة كده مع التوم، يعني ريحة جبارة بصراحة. فديناها كده تقليبة، ظبطنا الملح والفلفل بتاعنا،
وكانت جاهزة معايا. بديها تشويحة بالشكل دوت وبنشوفها كمان استوت ولا لأ. عايز اقولكوا استوت على طول، ما خدتش وقت بما انها الحاجة يعني صغيرة. يا رب الفيديو النهاردة يعجبكم، مستنية رأيكم. شكرا، سلام.